ظلموه في بلاد الحرمين وسجنوه ظلما 45 عاما سجنا ظلما، وتوفي في هذا اليوم. لا حول ولا قوة إلا بالله. الشيخ خالد الراشد كان سببا في توبتي وتوبة الآلاف على هذه الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مثل الشيخ خالد الراشد يسجن ظلما في الحرمين ب45 عاما سجنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. بأي ذنب في دين الإسلام يسجن المرء 45 عاما سجنا يعني ويحرم من أولاده وزوجته وعائلته؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. خبر وفاة الشيخ خالد الراشد اليوم يعني أتمنى أن يكون إشاعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. قلوبنا معك يا شيخ خالد الراشد، قلوبنا معك، وإنا لله وإنا إليه لراجعون. خبر حزين جدا، وفاة الشيخ خالد الراشد بعد ما اتحبس في سجون المملكة العربية السعودية أكتر من 40 سنة. تخيل 40 سنة. سلام الله عليكم يا رجال. المعروف لا يعرف. الشيخ خالد الراشد انسجن 40 سنة وتجدد حكمه قبل فترة إلى 17 سنة، واليوم تلقينا خبر وفاته. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل بكل ظالم سجن هذا الشخص. هذا الشخص أسلم على يده الكثير من الناس. يوم مع الأسف تلقينا خبر وفاته. دعواتكم له بالرحمة بالكومنتات يا أخوان، الله يرحمه. وحسبي الله ونعم الوكيل لمن ترك الرقاصات في الشوارع وسجن الشيوخ والعلماء. السلام عليكم. خبر صادم يا جماعة. الشيخ خالد الراشد في عام 2005 تم الإساءة للنبي صلى الله عليه وسلم من قبل دولة الدنمارك، فقام الرجل وخطب وتكلم وطالب بقطع العلاقات مع الدنمارك. قاموا باعتقاله ورميه في السجن من عام 2005، حكموا عليه 15 سنة. كان المفترض أن يخرج في عام 2020، لم يخرج. عدت سنتين، بعد سنتين الآن الرجل يدخل في مرحلة إعادة محاكمة ويحكم عليه حتى يصل إلى 30-40 سنة في السجن. تهمة الرجل أنه كان يطالب وكان يريد الانتصار للنبي صلى الله عليه وسلم. هذه الجريمة العظمى التي ارتكبها خالد الراشد. 15 يفوت سنتين، ثم بعد ذلك يبقى في السجن، ثم بعد ذلك تصل الأحكام إلى 30-40 سنة لأنه انتصر لمحمد صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: امرأة دخلت النار في هرة حبستها. امرأة دخلت النار في هرة حبستها. كيف باللي يحبس إنسان مسلم مسالم بريء ليس له أي خطأ ولا أي ذنب؟ لو سلمنا جدلا بأن مطالبته تلك وخطبته تلك كانت خطأ وأنه استحق 15 سنة في السجن حقا وصدقا، ليش يضاعف له الحكم مرة أخرى؟ ألم يكفي الجزاء والعقاب الذي ناله الرجل؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وأسقاه لقياه سراب. ضاق صدري، تدرون من ماء؟ أريد أن أرى محجبة، أريد أن أرى مغطاة، والله ما رأيت. لا أظلمهم، فيهم محجبات، لكن محجبتهم تلبس البنطال الضيق أضيق ما تتصور. ليتها لبست الجلباب وكشفت شعرها. ليتها والله لبست الجلباب وسترت عورتها وكشفت شعرها. يغطون شعورهم ويبينون مفاتنهم وأجسادهم في كل مكان بلا استثناء، المحجبة وغير المحجبة. يا الله، نحن هنا حين نرى التي تكشف وجهها تضيق صدورنا، فكيف بكاسيات عاريات في كل مكان يمنة ويسرة؟ لم أستطع أحتمل هذا. شاركوا هذا المقطع. حبسوه 15 سنة بتهمة الدفاع عن النبي. في ناس كثير ما يعرفوش منه خالد الراشد، يعرفوا راشد الماجد وما يعرفوش منه خالد الراشد. هذا خالد الراشد محبوس في السعودية ظلم، وعد عمري 7 سنين. حكموا عليه في الحبس 15 سنة بتهمة الدفاع عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ادخلوا ابحثوا.
ادخلوا ابحثوا في اليوتيوب من هو خالد الراشد وليش احتبس. حبسوه 15 سنة بتهمة الدفاع عن النبي. في واحد دنماركي رسم صورة النبي وشوه صورة النبي وبيسب النبي. خالد الراشد فعل محاضرة بيقول فيها نبيكم يهان. أين خالد الراشد؟ إنه في السجن منذ أكثر من 14 سنة، وقد حوكم ل15 سنة بسبب قيامه بمظاهرة ضد من استهزأ برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أين الشيخ عبد الكريم الحميد؟ أين المحدث سليمان العلوان؟ أين الشيخ عبد العزيز الطريفي؟ أين محمد المنجد؟ أين سلمان العودة؟ قد حكموه اليوم بالإعدام. أين وليد السناني؟ أين خلف العنزي؟ أين عبد الرحمن السديس صاحب مسجد الفرقان في مكة ابن عم خطيب الحرم المكي والفرق بينهما كما الثرى والثريا؟ أين سعيد بن زعير قد قضى في سجنه أكثر من 25 سنة؟ أين أحمد عمر الحازمي؟ أين علي الخضير؟ إنه رجل يتجاوز 75 من عمره وقد قضى في السجن أكثر من 20 سنة. أين أحمد الخالدي؟ أين فهد الفهد؟ أين سعود العبيد القحطاني قد مضى في سجنه 25 سنة؟ أين عبد الله الحامد؟ أين عوض القرني؟ أين علي العمري؟ أين إبراهيم السكران؟ أين سليمان الدويش؟ أين موسى القرني؟ أين عبد العزيز البريدي؟ أين إبراهيم الناصر؟ أين حسين العلي التميمي؟ أين المحدث عبد الله السعد؟ أين محمد الصقعبي؟ أين أحمد السناني؟ أين خالد الهملان؟ أين عبد العزيز الجليل؟ أين فهد العساكر؟ أين محمد الدوسري؟ أين عبد الله الرشيد؟ أين سعود الدرويش؟ أين فهد الدرويش؟ أين خالد العلوان؟ أين صالح العلوان؟ أين محمد العبد الكريم؟ أين الآلاف من المعتقلين السياسيين والدينيين في مملكة بني سعود؟ فبأي جرائم آل سعود تكذبان؟ سيرته في السابق مع العلماء الصادقين هي نفس سيرة أبنائه اليوم مع العلماء الربانيين. فريقا كذبوا وفريقا يقتلون، فريقا سجنوا وفريقا يطردون. فكما كان السابقون يتساءلون عن سلطان بن بجاد وعن فيصل الدويش وعن ضيدان بن حثلين وعن محمد العوني الذي سجنه عبد العزيز في بئر 15 سنة فأخرجه فمات بعد خروجه من السجن بيومين وقد عمي بصره بسبب أنه كان يوالي آل رشيد، وبدأ يثيرهم بأشعاره وغيرهم كثير. كذلك اليوم نتساءل عن العلماء الربانيين في أرض الحرمين، أين هم؟ أين الآلاف من المعتقلين السياسيين والدينيين في مملكة بني سعود؟ فبأي جرائم آل سعود تكذبان؟ فبأي جرائم آل سعود تكذبان؟ مزجوا الحق بالبطلان، فبأي جرائم آل سعود تكذبان؟ قل لسلمان إرم ذات العماد طغت فما كانت ولا كان. قضية اليوم ما نقدر ننمو، ما نقدر نجذب رؤوس أموال، ما نقدر نعمل سياحة، ما نقدر نتقدم بوجود فكر متطرف في المملكة العربية السعودية. إذا تبغى ملايين الوظائف، إذا تبغى البطالة تنزل، إذا تبغى الاقتصاد ينمو، إذا تبغى دخلك يتحسن، يجب أن تستأصل هذا المشروع لمصلحة دنيوية، ناهيك عن مصلحتك أمام الله سبحانه وتعالى، بأنه هؤلاء لا يجب أن يمثلون ديننا الحليف ومبادئنا السمحة بشكل أو آخر. فما في شك هذه جريمة لأننا نتج عنها. واليوم المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية وهما قطب هذا العالم بالتأثير يقودان ولله الحمد والمنة بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافق الأمن والسلام. سبحان الله، وذو جهل ينام على حرير وذو علم مفارشه التراب. وذو جهل انظروا إلى أهل الجهل، طائرات وسيارات وقصور وعمارات، وانظروا إلى أهل العلم في السجون. انظروا إلى أهل العلم في السجون. والذي يتصدر الشاشات هم الفنانين والراقصين والعاهرات. أي زمان هذا؟ أخرجوا أهل العلم، أخرجوا العلماء، أخرجوا الدعاة ليعلموا الناس، أخرجوا العلماء ليعلموا الناس. أتؤذون رجل أن يقول ربي الله؟
سجنوك ظلما من حللت بأرضهم، من دون ذنب يسجنوك مؤبدا، لأجل كونك في الديانة مسلما حرموك من صوت الأحبة والصدى. اعتقل الشيخ خالد الراشد في عام 2005 وحكم عليه وانتهت محكوميته قبل أشهر، إلا أنه قبل أيام من الآن أضيف إلى حكمه ظلما وقهرا 17 عاما أخرى. بينما الحمقى في الشوارع، وبينما الراقصات في الشوارع، وبينما المغنين في الشوارع، وبينما التافهين والتافهات يقضى في أمرهم ليلا ونهار على الشاشات، يسجن أمثال الشيخ خالد الراشد 40 عاما لأنه قال يا أمة محمد نبيكم يهان، لا بارك الله فينا. وأمثال الشيخ خالد الراشد في سجنه، لا بارك الله فينا. أيها السوريون من بلاد الحرمين، من أرض مكة، من بلد طيبة، من مهبط الوحي، أقف على منبر من منابر عاصمتها، أرى المغوار وابن المغوار والرجال وأبناء الرجال، نزفها لكم أننا قيادة وشعبا، علماء وعامة، صغارا وكبارا، رجالا ونساء، نحن معكم ونحن لقضيتكم ونحن لكم ناصرون، ولن نخذلكم بإذن الله جل في علاه. والله يا جدعان الخبر اللي هتسمعوه ده خبر مؤلم شويه، وخبر يعني صعب، وربنا يصبر أهله، اللهم آمين. الشيخ خالد الراشد يحبس في بلد الحرميا 45 عام، اتحكم عليه ب45 عام. الشيخ خالد الراشد توفاه الله، توفاه الله، ربنا يجعل مسواه الجنة ويصبر أهله، اللهم آمين. وأنا كل اللي محتاجه منكم يعني تدعوا له بالرحمة، عشان الشخص دي ناس كتير من الأشخاص يعني كانت على إيده التوبة، يعني مش عارف بصراحة لأي ذنب يحكم عليه ب45 عام، لأي ذنب وإيه يعني 45 عام إزاي أنا نفهم بالضبط. وليلة 28/12/2023 توفاه الله. فبالله عليكم كل اللي يشوفوا الفيديو دي للشيخ خالد الراشد يدعوا له بالرحمة، بالله عليكم، تحياتي لكم. وفاة الشيخ خالد الراشد وهو بداخل السجن. المعروف لا يعرف الشيخ خالد الراشد الذي كان سبب في توبة الكثير من الناس وإسلامهم. انسجن 40 سنة وتجدد حكمه قبل فترة إلى 17 سنة، وبالأمس تلقينا الخبر وفاته. حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم سجن هذا الشخص. دعواتكم له بالرحمة يا جماعة الخير في التعليقات، وحسبي الله ونعم الوكيل في كل من ترك الراقصات في الشوارع وسجن الشيوخ والعلماء. جايب لكم خبر اليوم يزعل كل واحد في قلبه حب للنبي صلى الله عليه وسلم. خالد الراشد هذا الشيخ الأسيف البكاي الأسد اليوم يتغلظ عليه الحكم حتى يصبح 40 سنة. تدري ليش؟ لأنه طلع شريط اسمه إلا الحبيب يا عباد الصليب يوم الدنمارك سبوا النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد الخطبة راح تظاهر أمام السفارة الدنماركية، قال ما نرضى واحد يسب النبي يجلس في أرضنا دقيقة واحدة. فخلوا اللي سب النبي اللي هو السفير وسجنوا خالد الراشد 40 سنة. محمد يا أمة محمد. 40 سنة يا أمة محمد. يعني إذا كان عنده طفل وسجن، بعد السجن سيجد ابنه قد شاب شعره. 40 سنة، هذه حياة الإنسان تخطف منه بهذه السهولة. هذا الذي حكم عليه ماذا كان يشعر عندما أطلق هذه الأحكام؟ استطاع النوم؟ أي نعم استطاع النوم. أنا أقول لك استطاع النوم، لأن الذي يحكم بمثل هذه الأحكام لا يكون عنده قلب. الذي لا يستطيع النوم هو الذي يظلم وعنده قلب. هذا لا أظن عنده قلب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. هذا نبي الله يعقوب عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام في ليلة من الليالي وهو ساجد يناجي ربه ويقول يا رب أما ترحم ضعفي، يا رب أما ترحم ذلتي، أما ترحم فقري، أما ترحم شيبتي، أما ترحم كبر سني.
فأوحى الله إليه وهو نبي مكلم وقال: يا يعقوب وعزتي وجلالي وارتفاعي على خلقي لو كان يوسف ميتا لأحييته لك. أبعد هذا تظنون بالله الظنون؟ لا تيأس لا تيأس، هي الأيام والغيار وأمر الله ينتظر. أتيأس أن ترى فرجا فأين الله والقدر؟ إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، دع المقادير تجري في أعنتها ولا تبيتن إلا خالي البال، ما بين غمضة عين وانتباهتها يغير الله من حال إلى حال. في نهاية الفيديو متنساش تعمل لايك وشير عشان يوصل الفيديو لكل الناس، متنساش تشترك في القناة من تحت فعل زر الجرس يوصلك كل جديد. كان معاكم عبد الله جنبو، قناة عبد الله جنبو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.